وش شعوركم لما الروبوتات تاخذ وظائفكم وانتم شغالين وبينكم 100 روبوت بشكل فعلي؟ هذا اللي قاعد يصير موظفين جوجل، وبعطيكم الخبر. وزد تي اي بتنزل جوال بذاكرة عشوائية 20 جيجا بايت. مدري وش نسوي بهذه الطاقة بصراحة، ولكن نشوف. وأخيرا تحديث جديد يخص مشروع سيارة آبل، واللي يبدو أنها بترجع مرة ثانية كسيارة ذاتية القيادة بالكامل وبدون دركسيون، بدون مقود. وبسم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم فيصل السيف، وحياكم الله في برنامج أول بأول. تأكدوا أنكم مفعلين الاشتراك وأيضا مفعلين الجرس. كثير من التنبيهات تجينا من متابعينا أنهم لقوا فجأة التنبيهات راحت من عندهم. وتأكدوا أنكم تشوفوا الحلقة للنهاية، لأنه مع الأخبار الرهيبة أيضا في ردود على كثير من تعليقاتكم واستفساراتكم، وأكيد بتستفيدوا منها. وأبدأ بالخبر الأول. وجامعة الملك عبد الله للعلوم والتقنية كاوست حتنظم الأسبوع البحثي المفتوح الأول اللي يمتد من 28 نوفمبر إلى 2 ديسمبر. عنوان الحدث هذا هو الاستدامة، علوم من أجل المستقبل، وراح يكون في أكثر من 23 متحدث من مختلف أرجاء العالم، بالإضافة لمشاركة من فريق ماكليرن للفورمولا 1. الحدث أيضا راح يركز على مجالات متنوعة زي الطاقة والبيئة، وأيضا رابط الفعالية بيكون في وصف الفيديو. بذكركم بالرابط نهاية الحلقة، فخليكم معي. إذا أنتم موظفين في جوجل فمن الممكن أنكم لاحظتوا آليين روبوتات حوالي 100 متخصصين بالتنظيف قاعدين يدوروا حولكم. على الرغم من أن الروبوتات هذه ما زالت في وضع اختباري، إلا أنه جوجل بدأت تعتمد عليهم في تنظيف مقرهم. الروبوتات هذه تقدر تفتح الأبواب وتنظف الطاولات، خطوة تقنية جميلة. مقابلها في مجموعة ناس خسروا وظائفهم يمكن، لكن في حال هذه الروبوتات أتقنت مهمتها، كم إنسان راح يخسر وظيفته في جوجل فعليا مع تطبيق الكامل؟ وكم عدد اللي راح يخسرون وظائفهم خارج جوجل لما تبدأ الروبوتات هذه بالانتشار في كل مكان؟ بس في جانب مشرق، يمكن في كم مهندس بيتم توظيفهم عشان يتابعوا صيانة هذه الروبوتات. وهنا كلمة حق، الروبوتات بالتأكيد بتستبدل بعض الوظائف، وفي وظائف كانت موجودة زمان ما هي موجودة الحين. النحاسين، صانعين الجلود، اللي يسوون طوب في المنازل، هذه وظائف راحت مع التمدن ومع التطور التقني ومع التطور الميكانيكي بحد ذاته. فأكيد في ناس بيخسروا وظائفهم، والبديل للأسف لهم إنهم يا يطوروا مهاراتهم يا يوقفوا الشغل. وأشوف الخيار الأول أفضل شيء، تطوير مهاراته يمكن يصير فيه بدائل. بس أعطوني اللي في خاطركم، قولوا لي في قلبكم وش شايفين من حولكم في وظائف بتروح يمكن من عندنا، وبالتالي لازم يكون في خطوة جادة تجاه الروبوتات هذه اللي بتاخذ علينا الجو. على القناة بتحصل مراجعة لشاشة سوني ال X90J من نوع ال LED، واللي تدعم ال 4K وتردد ال 120 هرتز. سعرها يعتبر مرة متوسط، يعني ممكن تكون أرخص شاشة تقدم أعلى مواصفات ممكنة من سوني. تابعوا الفيديو وتعرفوا عليها بشكل أفضل، وبذكركم برابط هذاك الفيديو نهاية الحلقة بإذن الله. ثور أو لوكي مو شخصيات مارفل، لا، هذه هواتف شاومي الجديدة. حسب التسريب هي جزء من عائلة شاومي ميكس 5، وفي تسريبات قوية تقول انه هذه الهواتف بتنزل الاسواق العالمية وما حتكون حصرية للصين فقط. على الاقل واحد منهم بيطلع برا الصين، ياهو ثور ياهو اخو لوكي. اشوف في تعليقات كثير من المستخدمين معجبين بشاومي ومنتجاتهم. طيب شاركوني رايكم في افضل هواتف من شاومي جربتوها مؤخرا، واللي متحمسين لتجربه ممتده ومحتوى عنها بشكل مكثف اكثر. ما عاد ينكر ان شاومي بالفعل قاعدين يسوي جهد جدا كويس، وباذن الله متشوقه تعاونات اكثر بيني وبينه. اطعسك يقول، ما ادري ايش يعني طعسني، فيصل وش صار على موضوع جوجل وهواوي؟ ما صار شيء الله يسعدك للحين. ها ايش صار؟ ما صار شيء. يقولون خبرة نفس ما من جديد. والشيء اللي متشوقين له انه يكون فعليا فيه شيء جديد من قبل هواوي، خاصة مع الاخبار الاخيرة اللي سمعناها عن خطوتهم الجادة في جعل شركات اخرى تحصل على الوايت ليبل، حقوق صناعة اجهزة تتبع نفس نهج هواوي، بما انه شركات ثانية بتصنع هالاجهزة يمكن يحصلوا على خدمات جوجل. ما ندري، ننتظر ونشوف. اونر لقيت لها مخرج وقدرت تطلع بجهاز جديد اللي هو الأونر 50، ومتشوقين انه نشوف ايضا هواوي بدون ما تسوي استثناءات تكون رجعة لها جدا قوية. عندهم تقنيات هائلة، واكيد متشوق لوجودهم كل جديد مع خدمات جوجل.
ZTE أخيرا تقدم لنا هاتف الذكي إكسون 30 واللي بيجي بمزايا جميلة جدا، لكن راح أوقف عند ميزة واحدة، هي الذاكرة العشوائية اللي تبلغ 20 جيجا بايت. يعني ليش؟ رقم غريب. هم فعليا استخدموا 12 جيجا بايت في الجهاز، ومع تقنية اسمها ميموري فيوجن قدروا يزيدوا قدرتها ب 8 جيجا بايت إضافية. أحد اشتكى لكم إنه الذاكرة مو كافية؟ يعني التجربة بتبين صلاحية ال 20 جيجا بايت في جوال أو لا. لابتوب ماك أو ويندوز ب 16 جيجا بايت معطينا أداء ولا أروع، بس 20 جيجا بايت شيء غريب كتجربة، ويمكن بالفعل يكون في شيء منطقي وراه، بس التجربة هي خير برهان. ابن الجبل يقول: أخ فيصل، أنا بحاجة ماسة لتطبيق للتجسس على ابني لأني خايف عليه. أنا معي جالكسي S9 وابني معاه آيفون. الله يا رب يصلح الحال، ولكن أتمنى لو أغير المصطلح وبغير السؤال، ودي أراقب أشرف على ابني كمراقبة أبوية، وهو شيء قانوني يمديك تسويه، أو يمديك حتى تسوي إشراف على المحتوى. إذا منظومتكم مختلفة فأنت أندرويد وهو آيفون حيكون الوضع صعب، لازم تنزل فاميلي لينك على الآيفون. وإذا كان عندك استعداد أنك أنت تتبنى آيفون لجعل منظومة واحدة تدير ما بينهم، أشوف هذا يمكن الحل الأنسب. واحد من الاثنين هذول هم الحلين الأنسبين بالنسبة لي. أما غير كذا الوضع صعب. والشيء الثاني لازم تراقب، والراوتر ترى أفضل حاجة أنك تراقب من خلالها بتطبيقات الراوتر نفسها اللي تقنن وتحوكم استخدام البيانات اللي تمر من خلالها. ميزة في التبس في تويتر اللي هي البخشيش أو الإكراميات، بعد آخر تحديث صارت متوفرة حتى لمستخدمين الأندرويد. الفكرة إنه أي مستخدم لتويتر حرفيا أي واحد يقدر يستفيد من هذه الميزة، خصوصا صناع المحتوى. لو أنت صانع محتوى تقدر الحين تفعل الميزة من خلال تعديل ملفك الشخصي، وتقدر تستقبله تيبس كراميات عن طريق باتريون منصة الدعم، أو عن طريق حتى بيتكوينز. وعلى فكرة هذه الميزة تختلف عن خاصية الربح حقة المساحات، هذيك سالفة ثانية. هذيك بنفس المساحات يتم إهدائك أو إعطائك مبالغ من نفس اللي حاضرين، وهنا تبس كراميات الوضع قلق. طلع فاصل تيك توك، ما حد يقدر يسرق شعار بنت. إذا جاء أحد يسرق الشعار يختفي، وفي لوحي ورا إذا طلعته يمديني أيضا أستخدمه عشان أرجع أطلع الشعار. حركات بنتلي. بدينا نشوف تصاميم أولية للبيكسل 6a اللي تقريبا هو نفس تصميم البيكسل 6 العادي تماما، نفس السالفة اللي صارت ما بين بيكسل 5 و5a. نفس الجهاز، عتاد شوي مختلف لأن النسخة A تتأخر شوي ويكون فيها عتاد مخفف، بس حسب تسريبات المتوقع أيضا أنه الخامات تقل جودتها شوي، وأمر طبيعي مع نزلة السعر. وطبعا لما أقول تقل جودتها ما نقصد أنها تصير السيئة، لكن أكيد بيكسل 6 العادي مسكته والعتاد اللي فيه حيكون أخف وأنعم شوي لما نتكلم على نسخة مخففة منه. وعموما بمجرد نزل تفاصيل إضافية راح أشاركها معاكم على طول بإذن واحد أحد. وهنا أقدر أقول لكم البيكسل 6 إلى الحين يعتبر واحد من أجمل الأجهزة اللي مرت علي هذه السنة بنظام الأندرويد. تعليقات في فيديو البنتلي يسألون إيش الفائدة من سرقة الشعار؟ الشعار لحاله قيمته حوالي $600، والمشكلة إنه في اقتراحات عديدة لطرق السرقة، زي ربط الشعار في جيمس وسحبه، وإنكم تجيبون صاحبكم حق كمال الأجسام اللي يقدر ينتفوا بشكل جدا قوي. يا جماعة بهوينكم شوي صلوا على النبي يا جماعة، هدوا شوي. يعني معاكم حق بس لا ما معاكم حق. ما في حق، ما معاكم حق، الله يسامحكم. واخيرا التحديث عن سيارة ابل وبكل ثقة تقول انه سيارتهم اللي بتكون ذاتية القيادة بتكون جاهزة بحلول عام 2025، يعني خلال 3 سنوات تقريبا، بعد ما سمعنا من عدد من المهندسين داخل ابل ان المشروع بيحتاج حوالي 7 سنوات. المشروع بدأ من زمان وشفنا أشياء كثير صارت في أبل، آخرها خروج نفس مدير المشروع وانتقاله لفورد. المهم المدة صارت أقصر، والسيارة يبدو أنها بترجع ذاتية القيادة بالكامل، وحسب التسريبات بتكون بدون عجلة قيادة، ولكن الأغلب يقولون أنه ما حتقدروا تسوقوها بدون آيباد اللي يباع منفصل. واشتراك أبل كار، يبالكم تشتركوا بأبل كار. وعلى سيرة سالفة أبل، صار في مشكلة الأسبوع الماضي مع بعض مستخدمين سيارات تسلا. لفترة بسيطة كان في خلل في الخوادم حقات تسلا وبعض الخدمات، واللي من ضمنها الدخول إلى السيارة وتشغيل السيارة. فتخيلوا أنه عندكم سيارة دفعتوا عليها أكثر من $100,000 $400,000 ريال، وما أنتوا قادرين تفتحوها أو تستخدموها لأنه في مشكلة في خدمات الشركة الأم.
طبعا في طرق مانيوال يدويا تقدروا تضبطوا اموركم في بعض الاحيان اللي مره دوافير في الامور، ولكن فعليا تخيلوا نصل لزمن اصحاب الشركات زي ابل تقول السياره حقتك ما حتشتغل، ما جددت اشتراك. ليش لا؟ وش لا, لا بنص بعد. الحلقه هذه فيها كثير يسموها controversy. ليش قلتها بالانجليزي كذا ما ادري، بس حسيت نفسي في لها وقع controversy. اشوفكم على خير في الحلقه الجايه. نهايه كل حلقه اذكركم بالروابط، اولها موقع كاوست والفعاليه حقتهم، ايضا نتكلم على فيديو الشاشه، وبالتاكيد اذا ما شفتوا فيديو البيكسل يمديكم تشوفوه من الرابط اللي حطيته ايضا في وصف هذه الحلقه. نهايه الفيديو كل فيديو سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. اشوفكم على خير باذن الله.